أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقال تعالى إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقال تعالى لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. وجاء في الحديث قيل أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما هذه الأضاحي يا رسول الله؟ قال هي سنة أبيكم إبراهيم. قالوا فما لنا فيها يا رسول الله؟ قال بكل شعرة حسنة. قالوا فللصوف يا رسول الله؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بكل شعرة حسنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. وجاء في الحديث من كان له سعة ولم يضحي فلا يقربن مصلانا. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك برء رؤوف رحيم. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد.